اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا الحسن يا ولي الله يا أمير المؤمنين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا ولي الله يا أخا رسول الله يا علي بن أبي طالب عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. صلى الله عليك يا علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد.